تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي فقاعات البطاطا المقرمشة. طبعا رح تسألوا حالكم شو هي فقاعات البطاطا المقرمشة. هاي هي فقاعات البطاطا المقرمشة. تعالوا معنا رح نفرجيكم كيف تسووها اليوم وتتسلوا عليها زي سناك، اشي تاكلوه هيك يمين وشمال وتسلوا عليه الصغار واصدقائكم اذا جايين عندكم على البيت. المهم بنبلش بأسهل اشي، حبتين بطاطا، مش كبار مش صغار، بالنص، خير الأمور أوسطها. مسكوها قشروهم، جيبوا صحن خصوصي بس مشان القشر، عشان لما أصور لكم إياه يكون موجود كل إشي زي ما شايفين. لازم على التكة صحن للوسخ، صحن للأكل، صحن للأكل بعد ما يتقسم، صحن. المهم هلأ هون هاي البطاطا مقشرة، نمسكها ونقطعهم لقطع مش كتير كبيرة مش كتير صغيرة صراحة، بس عم نقطعها مشان يستوي أسرع. مو شرط يعني دائما تقطعهم، بس هيك راح يستوي لك إياها بطريقة أسرع وأنسب للي بدنا نسويه. نحطهم بشوية مي، نبلش نغلي هالمية فيها لحتى تستوي كل حبة بطاطا. تطلعها بالشوكة، بتطرطش كل إشي حواليك لما توقع البطاطا فيها. رح نحطها بمنخل ونبلش نفغصه ونطلعه. راح تقولوا بحالكم بدك تفغص البطاطا من ايوه هذا كيف لما تطلع الجمل من خزق الابره، نفس القصه. راح تطلعها هون من المنخل. ليش عم نسوي هيك؟ بدنا اياها تطلع زي العجينه، ناعمه ناعمه ناعمه. في ناس تسويها بطرق تانية، بس احنا هاي الطريقه اللي لقيناها انسب اشي إلنا. مع شويه ملح صخري بحري او اي شيء متوفر عندكم بتزت عليه. وكتير كان ناعم صراحة. بعدين 5 معالق كبيرة من نشا الذرة، وبعدين نص كوب من دقيق الرز، وتبلش تحركه مع بعض. هلا اولتها هون راح يكون شوية ناشف، راح تشوفوا كيف بعد ما ندخل فيه كل المواد هاي الدقيقة. شوفوا كيف، بس بتسهمدوا كل اشي، كل قطعة كل حبة كل نقطة بدك اياها تكون يعني معمول 100%. نحطها بصحن رابع خامس سادس، بطلت أعد صراحة أنا كم من صحن استعملنا لهلا، يا حرام حماتي قاعدة بس بتنظف صحون وراها. بعدين هون شوية مي، تقريبا 4 معالق مية حواليك تقدر تضيفهم فيه شوي شوي بإيدك لحتى تصير قوام وكثافة الشغلة مناسبة. هي هون بتزيد ال4 معالق من المي، بس زي ما قلنا لكم حسب ايش الرطوبة، الحرارة تاعت المطبخ، كل اشي راح يأثر في الموضوع. بس لحتى تصير قوامها بهذا الشكل، زي ما شايفين هون متماسكة ما قاعدة بتتكسر، وقاعدين تشكلوها بشكل سهل. ما بدي احكي عجينة، شوية يمكن حساسة اكثر من العجينة. ونقسمها زي ما شايفين هون، قسمة قسمتين ثلاثة أربعة، راح يعطينا 8 مثلثات. والله يخلي لنا هالمثلثات هدول. وكل وحدة تمسكوها وتبلشوا ترقوا فيها حتى تسووا حبل طويل. طبعا بحب احكي لكم انا ايدي بتوسع عليه كله هذا مرة واحدة. بعدين بتجيبوا قسامة هاي او مقحاف اللي بدكم اياه، وبتقسموه لقطع صغيرة. طبعا مرتي حاب تفرجيكم كل واحدة كيف قسمتها، لو انا كان طق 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 خلصنا امبارح. بعدين كل واحدة بتحب برضو تفرجيكم كيف بتسووها لدوائر، دوائر كراميش. شايفين؟ هاي واحدة، هاي تنتين، ده الأولاد الصغار اللي حابين يتعلموا عربي. هاي 3، هاي ما زبطت. هاي 3، هاي الرابعة. المهم هاي بنسويها كلياتها. ليش؟ حابين شكلهم يكون غير. طبعا انتم مش مضطرين، تقدر تسووا شكل تاني، شكل متطاول، شكل ايش ما بدك، بس احنا حابين نفرجيكم الفقاعات، وراح فرجيكم ليش سميناها الفقاعات بالفيديو. هاي هون اعطينا لكم مونتاج، شوفوا كيف سلو موشن. ما بذكركم بقناة الأردن رقم 1 أو إشي هيك. بعدين هون زيت الأفوكادو. هلأ زيت الأفوكادو هون بنبلشه آه على درجة حرارة الزيت لازم تكون واطية واطية واطية، زي لما تسوي الرز. فيعني ما يغركم إنه قاعد هلأ عم بنقلوا كلياتهم، بس هذا لسه درجة الحرارة واطية.
تحطهم أصلا أحسن لك، وراح أفرجيك ليش أحسن لك تحطه بالزيت على درجة نار واطية. بس خلينا نمر على أول وحدة ونفرجيكم كيف بالأخير راح يطلع شكلهم. طبعا مو شرط تحطوهم حبة حبة، بس زي ما قلنا لكم مرتي حابة تفرجيكم كيف شغلها بيشتغل حبة حبة. بس انتوا بتقدروا تحطوه أكتر من حبة، حبتين ثلاثة أربعة كلياتهم. أنا مني كان بمسك كل هذا بالطشط بنزله، بس مشان هيك أنا مش الشيف في العلاقة هاي، كان لأني حركت كل شيء. المهم نزلوهم. هلأ بدناش نصيبهم بالمرة لحتى يتغير لونهم. لما يصير لونهم هيك على بني صفاري بعدين بحركوهم، لانه اذا بتقعد تحركوا فيهم رح يخرب القوام تبعهم ويمكن يتفتفتوا. ما بدنا هذا الحكي يصير. فديروا بالكم لما تشوفوا تغير اللون، ممكن يتغير اللون بس عند الزيت، فكمان ممكن تقلبوهم وهيك. بس اول اشي يتغير اللون شوية. شوف هالجهاز هذا اللي من تحت مصفاي من فوق عصاي، ما بعرف شو هو. المهم ضلنا نحرك فيه لحتى يصير لونهم وقوامهم هيك. ليش ما بنحطه بالمية بالزيت الساخن؟ مشان ما يفقع فيكم هيك. شفتوا هذا اللي ما بدكم اياه. حبينا نحن نعمل لكم كيف راح يصير فيكم اذا ما رديتوا علينا. طبعا التليفون الله يرحمه، راح نجيب ان شاء الله واحد تاني، بس يوم تاني. ما فيش، حاولنا الحرارة وحطتها، البخار وحطته، هلا الزيت فاقع بوجهنا. الحمد لله. حطوا تشيك ليست، هي كمان شغلة لحتى نجيب تليفون جديد للمدام. المهم بنرد نكمل نحطهم واحدة ورا الثانية. فديري بالكم زي ما قلنا لكم، ما تخلوا الزيت يكون حامي، بلاش يأذي حدا منكم. إذا كان في حدا بالمطبخ راح ينفجر في نص وجهه. بس للعلم يعني احنا حبينا نفرجيكم هاي الحركة، مش خصوصي. سوري، خصوصي ولا مش خصوصي ما بنعرف. نشوف بالكومنتس تبعكم اذا بتفكروا انه اللي صار خصوصي ولا مش خصوصي. هاي بنفرجيكم كيف شكله. شوف ما احلى. طبعا هاي الجهاز مصفاي وعصاي، لازم هيك يسموه، مصفاي وعصاي، فارط العصاية بس للعلم. جبناهم. انا كان على شمال، بنتي وابني تحط عليه شوية كاتشب الطبيعي اللي سويناه، هي الواصل فوق. ناكل منه. كتير طلع زاكي، بقحمش من برا وطري من جوا. شوف هدا افقع لكم اياها، يعني افقعوا هيك ولا تفقعوا بالزيت الساخن. طبعا طعميناه لحماي، اول اشي حكاه يا سلام عوامة. ما حكينا اشي، حطه في تمه كيف اكتر لانه طلع بطاطا، هو بحب كتير البطاطا المقلية. وهي ابني قاعد بتخوت معي هون. فهاي كتير زاكية، جربوها، اعطوها، نقنقوا عليها، مزمزوا عليها، وصحتين يا شباب.